ربهم. انا مستعد اقضي عمري عم غني لهم، لانه هذا الجمهور اللي ما اكبر شوارب ما بيعرف يجيبه. Okay، بتضووا عليه بالاعلام شهرين. حفلة امبارح Stars on Broadway كل العالم يمكن كان فوق ال 22 سنة، كان فيها آلاف كتر خيرهم. وهي الحفلات مكررة جدا، عملت tour بأمريكا وبكندا وعملت كثير حفلات من هذا النوع، عملت حفلة مراسي بمصر من هذا النوع. أنا بعمل للجنان. بتحكوا عنا؟ ما بتحكوا عنا. شاطر بس واحد فنان كبير على أساس يكب سم علينا ويحاربنا من تحت لتحت.